يا مساء الخير، يا مساء العسل، يا مساء السكر على حبايب قلبي. عاملين ايه يا جماعة؟ اخباركم ايه؟ النهاردة مع وصفة نمبر 2 للريب اي. انا عملنا ريب اي قبل كده على القناة، وهسيب لكم اللينك بتاعه في صندوق الوصف. دي طريقة تانية له. انا من عشاقه فبحبه قوي. فهديكوا وصفة تانية له تحفة جميلة جدا فوق ما تتخيلوا. طبعا الريب اي تجيبوه من مكان موثوق فيه. يبقى اللحمة، لون اللحمة حلو كده زي ما انتوا شايفينه. لازم المكان يكون موثوق فيه. يا جماعة اللحمة ما تتغسلش. انتوا كده ما ينفعش، انتوا تحطوها زي ما هي كده، اللحمه ما بتتغسلش، انتوا كده هتصعبوا التسويه فيها. فتمام. انا حطيت زبده وزيت، وبفكها زي ما انتوا شايفين كده من الكيس. الكيس ده البلاستيك اللي حواليها ده بيبقى حاميها عشان ما بيبقى بيديها الشكل المدور اللي بيبقى شكله حتى حلو ويهبط كده في التقديم وكده. حتى هي بتريح شويه لما بسويها، ما عشان ما تتشكلش خالص. لا بالعكس، الطريقه اللي هم بيعملوها فيها عشان كده بقول تجيبوها من حد موثوق. بيمسكوها جامد علشان يبقى شكلها حلو، الشكل المدور الجميل ده. فطبعا زي نفس الوصفه المره اللي فاتت في الحته دي، ان احنا لازم ندي اللحمه صدمه من على الجنب ده شويه والجنب ده شويه، ونملحها بملح وفلفل عادي. ودي بيتحط لها الملح عادي مش زي اي لحمه. بنستنى في الاخر خالص عشان نحط الملح بعد التسويه. لا بالعكس، دي لحمه بتتسوى في ربع ساعه او اقل من كده. تحفه تحفه تحفه. بس احنا كده خلصنا، اخدناها لون حلو كده جميل. بقلب على الجنب التاني. عفوا انا بصور وبقلب مع بعض، فما كنتش مالكه خالص. ما كانش في حد يصورني، فانا ماسكه الاتنين، دي ايد ودي ايد. تمام. فانا هقلبها على الجنب التاني وهملحها بملح وفلفل، وزي ما قلنا الملح كويس جدا. مفيش مشكله فيه. نوع اللحمه بيستوي بسرعه، ملوش علاقه خالص بالملح. الملح والفلفل عادي، مفيش مشكله خالص. الطريقه الجديده اللي هقدم بيها الريب اي، طلب مني ان اكون سلقه بطاطس. ماشي. فانا حاطه حله بطاطس بسلقها علشان اهرسها ونعملها بسمنه بلدي او زبده، اللي انت بتحبيه موجود في البطاطس. في ناس بتحبها بالزبده بس، في ناس بتحبها بالسمنه البلدي تكون ريحتها عاليه. فانا بسلقها في ميه حبه ملح، هنهرسها مع حته سمنه او زبده وملح وفلفل وبس. انا مش عايزه منها اكتر من كده. تمام. وبعدين ده البطاطس بحضره وانا شغاله في الريب. انا حطيتها صدمه على الجنب، قلبتها على الجنب التاني وملحتها وفلفلتها وبديها صدمه على الجنب التاني. اوكي. بعدين هنسويها، نسيبها تستوي خالص. نعمل نحط لها حبه ميه ونسيبها تستوي خالص. دي تاني طريقه الريب اي يا جماعه. بجد بجد هتعجبكم كل طريقه في الثانيه، هتعجبكم جدا. اللي فاتت كانت اقتصاديه خالص. ماشي. احنا المره دي هنعمل حاجه تكه صغيره قوي. هتعجبكم جدا. زي ما انتوا شايفين البطاطس بتتسوى. ماشي. تتسوى وعلشان هنصفيها ونهرسها ونسيبها لحد ونحط لها السمنه او الزبده والملح والفلفل ونحن الريب اي خلاص. الريب اي عندي هنا لما حطيت له حبه ميه وكده واستوى فيهم وكله تمام. انا عايزه الميه كتير او الدهن اللي نازل منها عايزاه كتير، مش عايزاه حبه صغيره. تمام. انا دلوقتي حطيت لها مع التسويه الميه عشان تستوي فيها، وحطيت فصوص ثوم زي ما احنا وزعتهم كده. حطيتهم فصوص ثوم. اولا هديها ريحه جامده جدا. ثانيا هقول لكم هنعمل ايه.
بصوا اللحمه هنا استوت خلاص، ماشي، ما اخدتش ربع ساعه، عايزه اقول لكم بالظبط يمكن اقل من كده. وبعدين انا طلعتها، تمام، خلاص هي استوت، هي كده بتاكل لوحدها، ما فيش مشكله باي حاجه. تمام. حبه الميه دول انا عايزه ميه كتير، او الدهنه او الشوربه بتاعتها او اي حاجه، انا عايزاها كتير، تمام، عشان اعمل فيها الصوص اللي انا عايزه اعمله. انا هرست التوم، واتهرس معايا بكل سهوله، التوم استوى بسرعه واتهرس معايا بكل سهوله كده. تمام. بعدين احط معلقه سمنه بلدي، اعزز بقى الطعم بيها. انا كنت حاطه زبده بس وزيت، فانا عايزه تعزيز للطعم والصوص يبقى واو. بس يعني يعني كده خلاص احنا كده هنفهم واو، يبقى واو. تمام. والسبب تاني كمان هقوله لكم وانا شغاله، ده صوص الديمي جلاس، تحفه الصوص ده. بصراحه انا مش من عشاق الحاجات اللي بره واجيب حاجات بره، بس الصوص ده عجبني جدا، طعمه تحفه تحفه. انا ما بحبش المرقه وما بحبش حاجات كتير وبتاع وكده احطها على الاكل، بس انا الصوص ده انا يعني من عشاق، وحاجه كده وهم، حاجه هتغلي لك الطبق اللي متقدم، لو تقدميه لضيوف او حاجه هتغلي لك الطبق بجد. يعني انا حطيت دلوقتي الكيس كله، تمام، لقيته طبعا عايز ميه تاني، وانا معايا في الكاتل او البراد ميه مغليه، بزود منها مش بميه عاديه. تمام. وحطيت لبن، ممكن نحط كريمه بس احنا هنكلف كده جامد وكده، فانا حطيت السمنه البلدي مع ال وبعدين حطيت مع الصوص، وبعدين حطيت اللبن، فهو كده كريمه خلاص، هيديني نفس طعم الكريمه. ده السر في السمنه البلدي اللي اتحطت. تمام. انا بقى حطيت الريب اوي، قطع الريب اوي دلوقتي عليها، وهسيبها شويه واغطيها، وهي تتجانس مع الخليط، تاخد من طعم الديمي جلاس وطعم اللحمه، طعم اللحمه يبقى تحفه اكتر، و... و... ويشرب من بعضه كده. تمام. انا البطاطس بقى انا حطيتها وجوفتها عشان اخليها طبق، ماشي، وزي ما انتوا شايفين كده. طريقه التقديم بقى اللي انت حباه تقدميه، انا حبيت اقدم كله في طبق واحد، ممكن تعملي للقطعه طريقه تقديمها في طبق لوحدها، فانا لا، حبيت ان انا اقدمهم كلهم في طبق واحد مع بعض. فبس كده، فانا حطيت اللحمه شاربه الصوص وتحفه، والصوص تقل عليها وبقى جميل جدا جدا، وعطشه لون بني جميل للحمه. تمام. التجويف بقى اللي انا عاملاه بتاع البطاطس ده طبعا مش هيتساب كده، لا احنا هحط جواه الصوص بتاع الديمي جلاس، بحيث اللي ياكل بقى كده ياخد القطعة بتاعته وياكل من الصوص ديمي جلاس موجود جوه التجويف. طبعا خطير، عجبتني فكرة التقديم، حبيت ان هي تكون جديدة، عجبتني. اللحمة بتحب المكسرات، بروتين وبروتين، بتبقى كويسة قوي. انا بحب العين جمل، فحطيت عين جمل معاها وبس. الطبق غلي وبقى احلى، وطعم احسن زي ما انتوا شايفين كده، وما تحرمش منكم، وما تنسونيش في اللايك والاشتراك، وفعلوا زر الجرس. بصوا انا سايباكوا تتفرجوا على وهم اللحم، تحفة وجميلة جدا وهتعجبكم بجد، جربوها بالطريقة دي هتعجبكم جدا. بس اترككم مع وهم اللحم. باي باي.